السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، ومعانا استاذ اسامه نسينا من نجاح لنجاح. معانا الاستاذ اسامه 34 سنه، مشكلته مشكله المشاكل كالعاده، سدة انف مشكله كبيره جدا، وشخير بمشاكله الاسريه والشخصيه، صح كده؟ مظبوط. هتيجي نشيل الدعامه ونتكلم ان شاء الله. بسم الله. شلنا الدعامه بفضل ربنا كالعاده ببساطه جدا، ما بتاخدش ثواني، وبنبتدي نساله بقى اخبارك ايه دلوقتي حالا؟ دلوقتي تمام الحمد لله. تمام. الحمد لله. كانت مشكلتك في النفس؟ كان نفسي مكتوم على طول، ترشيح يعني كانت الحياه صعبه شويه معايا. حياه صعبه. كم سنه كان عندك مشكله في مناخيرك؟ كتير. كام؟ تقريبا من العشرينات يعني. من وانت عندك عشرينات؟ وحاسس بيها. خبر ابيض. والله. على فكره انت يعني نسينا نقول ان استاذ اسامه عملنا له حاجز انفي طبعا، لكن حاجز انفي مش بس حاجز انفي، عملنا له حاجز انفي وكان عنده الغضاريف في الناحيتين متضخمه جدا، عملنا له بجهاز الشيفر طبعا، عملنا له تصغير الغضاريف الانف، وكان عندك زي طبعا اللهاب بتاعتك، وانت عملت لنا اشعه مقطعيه. فاكر؟ وطلع فيها واحده من الغضاريف كانت غير متضخمه، كانت فيها كيس هواء، ده اتفتح طبعا برضه بالشيفر. فالدنيا عندك كانت الحقيقه انا فاكر كانت في الناحيه الشمال اكتر حاجه. اخبارك ايه؟ تسلم ايدك. بس كده. ده كفايه عليا دي. والله تسلم كفايه ايدك. طب والشخير يا راجل يا طيب؟ احنا بنتكلم نفس خلاص الحمد لله. الشخير هنعرف دلوقتي. انت بقالك 10 ايام. انا بسال مدام قالت لك ايه؟ ده يهمني. تمام. بتقول لي تمام مفيش اي حاجه. وقبل كده كان في. كانت بتقول لك في شخير؟ كانت تقول لي كان في، بس قلت لك بتداري عليا. زيها زي كل الستات الطيبين بتوعنا. استحملني. الحمد لله. الحمد لله. الله يبارك. اخبارك ايه في ال10 ايام دول؟ حاجه اتغيرت فيك الى الاحسن او الى الاسوء؟ لا احسن الحمد إزاي؟ لله. يعني حاسس كانت عندي مكتومه خلاص الحته دي. كويس. كنت بقدر اتنفس في ال10 ايام. وانت مركب الدعامه. كويس جدا. الحمد لله. وقلنا طبعا الشخير المدام قالت لك الفيدباك او يعني اخباره ايه؟ قالت لك احسن، ما بتسمعش حاجه. لا قالت لي احسن من الاول. ده شيء، طب ده شيء جميل جدا، لان كون ان الشخير وانت مركب الدعامه يبقى احسن، ده معناه ان شاء الله ان بعد ما بنشيل الدعامه الدنيا بتتحسن ان شاء الله، شبه تماما باذن الله. باذن الله يا رب. في حاجه ثانيه فيك اتحسنت وانت زي ما بيقولوا كده ما كنتش عامل حسابها؟ معدتك، زورك. كان في غازات قبل كده. قبل العمليه؟ قبل العمليه. وفي ال10 ايام الحمد لله الدنيا اتظبطت شويه. ده فعلا؟ بدون علاج، بدون اي حاجه خالص. ولا اي حاجه. خدت بالك من حاجه زي كده ولا ما كنتش واخد بالك؟ لا كنت ملاحظها وقريت من سبب الاسباب الحاجات دي. برافو عليك. يعني قريت كتير انا يعني. برافو عليك. فبدات الاحظ ايه اللي بعد العمليه. وتطبقوا عليك. لقيت التحسن كويس. كنت على طول بحس بكتمه، بعمل كده. خلال 10 ايام مفيش الكلام ده. ودلوقتي؟ يعني دلوقتي الدنيا حلوه. تسلم ايدك. تسلم ايدك، كفايه عليا. ربنا يبارك لك. الحمد لله. نورتنا يا استاذ اسامه جدا. الله يسلمك. واكتر حاجه بتسعدني ان انت بتتحسن الحمد لله، وبترجع. على فكره ده كله بينعكس على البيت. اكيد وبينعكس على هدوء البيت واعصاب البيت ومشاكل بالزبط. البيت. بالظبط. ولا انا غلطان؟ مظبوط. الحمد لله. وانا سعيد ان اتشرفت بيك يا دكتور. ربنا على اي حاجه والله. ربنا يكرمك يا حبيبي. ربنا يكرمك والحمد لله على سلامتك. ده على فكره زي ما بنقول دايما ده فضل من ربنا علينا، ان هو بينزل شفاه على مركزنا وعلى عيانينا وعلى ايديا انا بالذات، زي ما بيقولوا كده الايه يعني، بدعي ربنا مع كل حاله ان تكون دي من ضمن الحالات اللي ربنا ينزل شفاء عليها ان شاء الله. ربنا يديك وربنا الحمد لله بيستجيب. الحمد لله. زي ما نقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم. شكرا يا دكتور.